لا يلوجوا على المناصب والارتماء في تكلمهم في الليل ولا تكلمهم تلقاه راقد، ولا تكلموا في القاهرة تلقاه في اوتيل، حتى يخرج من ال piscine ولا من البحر باش يكلمك بعد نص ساعه. وقت انت في القايله ولا في الفجر تتكلم فيه ومش موجود. نقول له الوالي المقصوص، الماء موجود؟ قال لي ما في باليش. إيه، كي ما في بالوش مش لازم الوالي، مش تعمل به الوالي اذا كان هو ما يعرفش حتى الماء مقطوع؟ وهذا في نبر تو مقطوع، حتى نكلموهم باش يتحركوا. إيه، المفروض المسؤول الجهوي وين؟ الاقليم نتاع السوراد ويني والستاق ويني؟ ويقولوا الشبكات ترات كان في 2024، الشبكات معناها شبكات المياه وشبكات ال ال ولا بتاع الكهرباء. تو 2024 معناها تحلت الانتخابات تقص الماء هكا. تو باش الناس تشرب الوعود نتاعهم، نتاع الاخشيدي نتاعهم. هما مش فاهمين حتى الثقافة نتاعهم، في حاله استلاب فكري تام، لا يعرفوا لا لغة عربية ولا لغة فرنسية ولا تجي نصوص. معناها الناس اللي ما نعرفش وين قرات ويقولوا قراوا وتولاوا مسؤوليات.